السلام عليكم الدراري. اليوم غادي نخدم على واحد البياس سيلندريك في كاتيا في 5. الخدمه غادي تكون على اساس نديرو لي زيناج، دابور ديسان، كوتاسيون و لي زيناج سيميلاسيون في الاخر. نبداو على بركه الله. اول حاجه في التورناج كتعرفوا بلي لي زاكس ديال التورناج هما اكس و زد ديال الروتاسيون و اكس ديال لا هوتور ولا ديال الديامتر ديال لا بياس. نبداو في اختاريت الاكس اكس زد، هذا البلان اكس زد بيتو. المهم نبدا من الاول. اكس زد ها هو، دخل السكتش، عندك اكس هو هذا، زد هو هذا. نبداو اول حاجه غادي نشوفوا لا بياس كيفاش مدايره، نحاولوا نرسموا لا مورفولوجي ديالها. عندك يعني عندها شونجمون دو ديامتر وحده، الديامتر الاول échappe ligne de construction l'axe وغادي نديرو كوتاسيون. دابا ودير كوتاسيون قادو لي زاكس باش تبان لينا لا بيس ديالنا كيفاش دايره، او ما تقادوها سي با لابين، تقاد غير واحد شويه وصافي. بالنسبه لهنا عندنا اول ديامتر ديال 30، من ورا عندنا الديامتر ديال 15، عندنا شونفران هنا وشونفران هنا، وعندنا غورج هنا. بالنسبه لي شونفران كاينين لوبيراسيون ديالهم، غورج هي كاينه ديالهم، غير من الاحسن نديرو غورج بليسكيس باش ما نلقاوش مشكله من بعد في لي زوبيراسيون. دونك غنمحيو هاد لاغي وغنديرو شونفران بليسكيس. فوالا بالنسبه للكوتاسيون كنبداو نكوطيو في لي كوت لي من الميني الماكسي. دونك بالنسبه لي ديامتر نبداو بدي ديامتر هما الاولين، نبداو بالديامتر ديال 15 هذا باش ندوزو بالديامتر ديال 30. غتكون لا بياس باغ ريفوليسيون، دونك غنستعملو لوتي ديال ريفوليسيون، بوساج باغ ريفوليسيون. وهنا غادي نبداو في الكوتاسيون، دونك وهادي غادي تكون فيها 15 في الديامتر. هنا غايون دونك غادي تكون 7.5. بالنسبة لهادي عندك هنا 3، دونك هادي عندك ديامتر 30، دونك 15. كبرو هادشي واحد شويه. لي لونغور عاوتاني نبداو بالميني الماكسي، دونك عندك هنا لونغور ديال 10، هنا عندك لونغور ديال 15 تعطيك 25. عندنا واحد المشكل هنايا، ما كوطيناش هاد لاكوط، كان نكوطيوها هي الاولى، دونك غادي نكوطيو هاد لاكوط هي الاولى. هنا كاينه 3، من هنا لهنا كاينه 3، دونك كتبقى لينا هاد لاكوط هادي من هنا لهنا فيها 8. هاهي 8 هنا 3، واللي بقات لينا 3 بليس 8 هي 11، يعني بقات لينا 4.
هادو نجرهم هنا شي كامل نحاولو نقربوه بزاف باش ملي نديرو نحاول نقربو. هاد لين دو كونستركسيون تا هو اوكي. اللي بقى لينا دابا هما الشونفران والبوساج. كلشي مزيان دابا نكيتيو ليسكيس. ها هو لوبسيون ديال البوساج شافت ان انجلش. الدوغري 360 هنا في السكيتش ديال لاكس ديال الريفوليسيون، سوا ديرو لاكس ديال الكونستركسيون اللي درنا، سوا هاد لاكس اللي عندنا هنايا ديال الروبير ميم شوز، ما كاين حتى شي مشكل. فيديو صافي. دابا صايبنا لا بيس، بقى لينا لي شونفران. عندنا شونفران هنايا ديال 2 سويفون زد و 30 في لونغل، وهذا 1.5 فوا 1.5 45 درجة، عندهم نفس القياس. كاين عندنا لوبسيون ديال الشونفران هنا، هذا الشونفران وهذا ديال الكورش. نبداو بالاولى هنا، كيقولك تيدونتيفي ليه هاد لاغي، هاد لاغي اللي كاين هنايا. كاين بزاف ديال لي زوبسيون، سواء كدير لاغي الاول في لونغل ولا لاغي الاول ولا لاغي الثاني. لاغي الاول ديما هو سويفون لاكس زد، ولاغي الثاني سويفون لاكس اكس. دونك لاغي الاول عنده 2 ملم ولونغل هي 30 comme ici 2 30 prévu. هذا تا هو هذا الشونفران. لاغي الاول 1.5 150 degrés. Voilà, notre pièce est finie. دابا غادي ندوزو نديرو الرياليزاسيون في التورناج. قبل ما نديرو الرياليزاسيون خاصنا نيدونتيفيو لا بيس بريد. لا بيس بريد خاصنا نديرو لها رياليزاسيون ديالها. دونك خاصنا هاد بارت بودي اللي عندنا هنا غنديرو لها ندخلو بروبريتي ديالها ونبدلو ليها السمية. نديرو بيس ايزينيك نديرو لها كوبي، نخرجو هنا سيليكسيوني هنا كولي كونترول سي كونترول في propriété pièce brute. لا بيس بريت الحاله ديالنا درنا هاد الشونفران هذا وهاد الشونفران هذا، دونك خاصنا نحيوهم هما الاولين. ديليت ثاني تا هو ديليت، ما تسيليكسيونيش هادي خليوها خاويه. اوكي. لا بيس بريت كتنقص ليها من الكافيك ديالها، نقص ليها من ترونسبارونس. مكاينش مشكل شحال من مقسمه، مكاينش مشكل كاع، المهم واش بالك ترونسبارونس وصافي. من بعد كيمكن لك تنقص من هنايا بالنسبه للدراري اللي عندهم هاد لاباغ هادي. الا بغيتو تطلعو هاد لاباغ هادي تجيو هنايا فيو تول بار نو كاف بروبريتيز. المهم كملو في البيس بروت غندخلو للاسكيس. من بعد ما محينا هادوك لي زوبيراسيون اللي درنا بار ايزيناج غندخلو للاسكيس.
الاسكيس غتحاولوا تمحيو كاع الاسكيس كلشي، متبقى حتى شي حاجه. من بعد غادي ديروا واحد الاسكيس كبار منه، الخطوة هادي عليها 30 في الديامتر، 15 خرجوا من الاسكيس. فوالا هادي هي لا بياس بغيت، هادي هي لا بياس هي اللي داخل.